ماجستا عندك؟ هذا ماجستا. ماجستا 160. 160. ايه هذا مسوين عليه عرض خاص ب6 اوراق. العفو. هذا ماكس 140. ماكس 140. 140. إيه. ماكس 140. شو سعره؟ 700,000، هذا مسوين عليه عرض شغال، ماكينة برغي ما ملعوب به طبعا. العفو. هذا كوري، كامكو، سيام، قشمه، ماكس 140، ماكس عدله، بريز، منغولي. طبعا الكامكو مسوين بعرض ب 600,000. يا اهلا، شلونكم اصدقائي؟ هذا تقاطع الطالبيه وهذا الشارع المؤدي الى تقاطع الموال. راح نروح انا وياكم الى معرض الخزرجي لبيع الدراجات الهوائية والناريه. طبعا عندهم كل انواع، فورزا، ماكس، ماجستا، كامكو، بكل انواعها، وعندهم ايضا بايسكلات وصوبات نفطيه، جملة مفرد. خلينا نشوف شنو تفاصيل هذا المعرض، وطبعا مسوي لكم خصومات خاصة. اي واحد يتصل عليهم يحتاج دراجة او بايسكلات او صوبات ويقول لهم من طرف جولات علي العراقي، راح يسووا له خصم خاص، وراح اوقف لكم تليفونهم، اي شيء تحتاجون اتصلوا عليهم. كملوا الفيديو للاخير. شلونك حبيبي؟ حبيبي الغالي. شلون صحتك؟ هاي الدراجات هاي الكبار ذني شنو تفاصيلهن؟ بصمة. شو اسمها؟ فورزا بصمة. فورزا بصمة. بصمة. 08. 08. اي نعم. زين، هاي هوندا؟ هاي هوندا، كلها هوندا هذا. كلهن ذني هوندا. هذا كلها هوندا. زين، ايش قد اسعارهن ذني؟ هذا اسعارها من 10 الى 15، بس احنا مسويين بيه عروض. زين. اي وحده تعجبه ب 10 اوراق. 10 اوراق؟ اي وحده تعجبه. زين. عرض. هذا الدشمول مالتها؟ اي نعم. بعد سولف لي على تفاصيلها. وهذا يجي بصمة مو سويتش. بصمة؟ اي، اكو كريستال، اكو 6 جير، اكو عمية. زين. اي نعم. يجي محرك 250. محرك؟ 256. 200؟ 250. 250. ما شاء الله. هذا كله رمبة. رمبة مو؟ كله رمبة صار. رمبة. كله رمبة. هم بيهن موديلات؟ اكو موديل 06، هذا بصمة، هذا 08 يسموه. هذا 08. إيه. هذاك عندي 06. هسه نروح له. إيه، 08. هسه هذا كله 08؟ هذا كوري، كامكو، سيام، قشمه، ماكس 140، ماكس عدله، بريز، منغولي. طبعا الكامكو مسوين بعرض ب 600,000. هسه ذني ايش قد اسعارهن ذني؟ هذا الكامكو عندك هذا 600,000 الاول واحد ب مسوين عليه 600؟ عرض. اي، هذاك اول اثنين هم نفس. زين. هذا على 600,000. اي، هذا الكتروني، هذا يسموه جي ار. جي ار؟ اي. زين. هذا عندك القشمه مسوين عليه عرض هم ب 650,000. 650 اي ألف. نعم، هذا زين. قشمه. هذا هم قشمه؟ اي نعم. هذا عندك الكامكو. زين. هذا الكامكو غني عن التعريف. هذا الاسود؟ اي، هذا الاسود والرصاصي غني عن التعريف، هذا معروف. يعني في الاثنيناتهم واحد. نفس النوع. اي، في 1 هذا. هم مسوين عليه عرض 600,000، مسوين عليه عرض 140 سرعة، نوزل. اي. 140 إيه، سرعته. سرعة 140 نوزل. هذا زين. مسوين عليه عرض 600,000. ذني على 600,000. اي نعم. هذا عندك منغولي. منغولي؟ اي، هذا منغولي يسموه. ماكس زين. منغولي 120. هذا سعره مسوين عليه عرض 700,000، شغال كامل. عندك ذاك بريز. هسه ذني ايش قد قلت لي؟ هذا منغولي 700,000 مسوين عليه عرض. 700,000. اي نعم. هذا من هنا من هنا وياك. لهنا على 700,000. اي نعم. مسوين عليه عرض. اي نعم. اللي هو معرض الخزرجي. الخزرجي بين تقاطع الموال نعم. وتقاطع الطالبية. طالبية. زين. عندك هذا البريز. هذا؟ البريز. زين. اي. هذا 3 قطع. هذا؟ هذا بريز، هذا 4، 2 3. زين بيش؟ هذا 900 مسوين عليه عرض، شغال كامل. 900,000؟ اي نعم. سوي. هذا سيام. سيام؟ اي، هم مسوين عليه عرض 600,000. 600,000 ذني؟ إي، شغال نوزل. هاي القطعتين قصدك؟ إي، هذا اكو بعد عندي بعد قطع. ذني الاثنين إي. شو يسموهن؟ السيام هذا، سيام جي تي. هذا سيام جي تي. جي تي. شو سعرهن؟ 600,000 مسوين عليه عرض. نوزل؟ نوزل 600,000. وين الثاني؟ ذني؟ هذا كامكو. شو اسمه؟ كامكو جي ار، هذا 600. GR. هذا على 600,000. 600,000. خلينا نشوف الدشبول مالته. هذا 120 كيلو متر. عدادات، ثلاث عدادات. ثلاث عدادات. هذا ماكس 140. ماكس 140. هذا مسوين عليه عرض 700,000. 700,000. ماكس 140. هذا ايش قد السعر الاول؟ هذا ب 600. 600. نعم. زين. هذا ماكس 140 مسوين عليه عرض 700,000. هذا الماكس 140. 140. مسوين عليه عرض 700,000. طبعا هذا كله 700. شغال وكله رمبه. وهذا ال GT؟ هذا سيارة GT 600,000 مسوين عليه عرض. 600,000. أي نعم. هاي الهوندا، هاي ال four side، ذني شنو تفاصيلهن؟ هذا four side اللي هو اقوى نوع بالهوندا ال four side. اللي هو اقوى نوع يجي. موديله شوي قديم بس هو اقوى نوع. زين. اي هذا مسوين عليه عرض خاص بثمان اوراق. ثمان اوراق. اي هذا اللي هي ثلاث قطع، واحد اثنين ثلاثة، مو؟ اي نعم، four side. عندكم هاي السوداء وذني اثنين بيض، ذني هوندا. ايش قد هوندا قلت لي four سعر؟ side. مسوين عليه؟ مسوين عليه عرض. ايش قلت لي السعر مسوين عليه عرض؟ ثمان اوراق. ثمان اوراق. 800 دولار. 800 دولار. اي نعم. زين. عندك هذا الماجستا. زين. هذا الماجستا عندك. هذا ماجستا. ماجستا 160. 160. اي هذا مسوين عليه عرض خاص بست اوراق ونص. بست اوراق. اي عرض ونص. خاص ست اوراق ونص. زين. اللي هو ماجستا 160 double roll. double؟ double roll. 160. هذا double roll. هذا يسموه double roll. هذين كلهم شغالات. كله شغال، ماكينة 250. نعم. ماكينة 250. طبعا صديقي اي دراجة تاخذها انت ولا غيرك، ها، نعطيك ضمان بالماكينه انه برغي ما ملعوب بها. طبعا المعرض الخزرجي معروف بيع بالجملة والمفرد. جملة مفرد عندكم؟ جملة ومفرد نعم، واسعار سياحية للجملة والمفرد. اسعار سياحية، يعني شنو سياحية؟ يعني جو السوق. جو السوق. اي نعم، جملة ومفرد. العفو. هذا ماكس 140. ماكس 140. 140. إيه. ماكس 140. شو سعره؟ 700,000. هذا مسوين عليه عرض شغال، ماكينة برغي ما ملعوب به طبعا. هذا كله على الضمان. كله على الضمان، ماكينة تفحص باي فيتر يعجبك في العراق تودي لها. زين. نعم. بيش هاي قلت لي السوداء؟ 700,000. هذا 700,000. اي قطعه ماكس 140. زين، ذني؟ هذا ماكس 140، هذا منغولي. هذا منغولي؟ هذا هم يعني مسوين عليه ب 700,000، يعني ماكس منغولي، ماكس خشمه، ماكس 140 كله على 700,000، مسوين عليه عرض خاص. زين. okay؟ هذا خشمه عندك نفس السعر 700,000. هذا الكامكو V1 اللي هو معروف V1 يعني. ايه. هذا ب 600,000 مسوين عليه عرض خاص. 600,000 هذا؟ 600,000. زين. الجملة يختلف. هذا قشمه، هذا قشمه. ماكس 120 قشمه. زين. هذا كامكو GR. GR. GR هذا كله كامكو GR. بيش ذني؟ هذا ب 600,000 مسوين عليه عرض خاص 600,000 فقط. 600,000 عليه عرض. هذا كله كامكو، هذا V1. هذا V1. هذا هم 600؟ هذا كله 600، اي كامكو 600,000، اي كامكو تعجبك 600,000، واي ماكس 700,000 عرض خاص. كان ماكس 140، كان منغولي، كان قشمي، كله 700,000 عرض خاص، شغال تاخذه cool. بطحه. هذا عندك سازوكي GSR، هذا حديث. هاي بطحه مو؟ اي نعم. سازوكي. هاي سازوكي. ماكينته ربع. زين. حديث كلش، هذا احدث دراجة سازوكي GSR. هاي احدث شيء؟ اي. GSR هذا سعره 18 ورقة. هاي 18 ورقة؟ اي نعم. GSR. GSR. شغال طبعا. شغل. عفوا هاي الهوندا. الفورزا السويتش اللي هو قلت لك اقدم من الفورزا البصمة. زين. واحدث من الفورزا سويتش. زين. يصير الوسط اللي هو 06. 06. 06 نعم. هذاك قلنا 0 ايش قد؟ ذاك 08. 08 هاي 06. 06. زين. هذا مسوي عليه عرض خاص 9 اوراق. هاي 9 اوراق؟ نعم، تسع اوراق. هذا اللي هو silver wing. silver؟ هذا silver wing. هاي عندك silver wing. زين. هاي 23 ورقه. هاي 23 ورقه؟ silver wing بقلاوه يسمونها. يعني هسه ذني الثنين ايش قد اسعارهن؟ 9 اوراق. هاي 9 اوراق وعندك هاي 23 ورقه. ايش قد تمشي هاي؟ هاي سرعتها ايه 180. 180؟ سرعتها 180. زين، وعندك ذني؟ عندك هذا السكنس الفحل. شو اسمه؟ سكنس فحل. سكنس فحل. سعره من 10 ل 11. من 10 اوراق؟ ل 11. هذا ياباني. 11. ايه هذا ياباني؟ ياباني. وذني؟ هذا الماجستا ال S عندك. ماجستا S؟ اي نعم. زين. اي سعره من 10 ل 15 حسب النظام. كله رمبه طبعا، كله ماكينه ماكول. okay. عندك هذا الكامكو، هذا هو اللي سعره 600,000. ذني على 600؟ 600 نعم، هذا الكامكو. وعروض معرض الخزرجي لم تنتهي. هذا معرض الخزرجي عندكم ما شاء الله، معرض مسوي عروض خاصة على الدراجات. لم تنتهي ابدا. مستمرة يعني قصدك؟ مستمرة، العروض مستمرة ويا معرض الخزرجي. بايسكلات تبيعون؟ جملة جميع الانواع. وينهن؟ جملة بالمخزن. بالمخزن. فقط جملة. بايسكلات جملة. صوبة. وصوبات جملة. مثل ما موضح بالعلامة اللي شفتوها ايه بالبداية. جملة. صوبات بايسكلات جملة. جميع الدراجات جملة ومفرد. زين، وإذا جاك واحد قال لك من طرف جولات علي العراقي؟ خصم خاص. أكيد. اي نعم. زين. خصم خاص. التوصيل ما عندكم؟ توصيل حول الفلوس لازم وندز اياها بالنقليات. ماشي. okay.